يعني وقت نبدا نفسر لك في حاجة تبدا تغني معايا. يا بنتي نقول لك اسمع باش تفهمها، اسمع باش تفهمها. نبدا نلعلع بيها يسكت، اسمع باش تفهم. وين؟ الشغف الفني. نعاود هنا تعاود تقوم تظن. يا بنتي ما تظنش، اسكت. من الفرحة. اسكت. من الفرحة. من اللهفه، من اللهفه. اي قد ايه نقعد انا اهفت اركع. كان جيت نعرف اللي ربي يحبني باش نوصل بعد قداش من عام نزيدوا نقعدوا هكا، باش نقعدوا هكا، راني صبرت والصبر راهو جاب نتيجة. وقتها تعطيني غنايه. كل على ذمتك يا مو. ديما تقول لي هكا تبلفطني على الاخر، تعرفني. ما فماش ما ريتو، نحب نغنيه الحب، نحب نسمع. مشيت ثبتني قالت لي راهي موت. ريتها ريتها. اش خص؟ ريت وش خاص تحب تقتل؟ انا نحب نقول لك الحب ده لعبتي، واللعبة ليها اصول، والصبر ده سكتي لقلبك المقفول، وما فيش معايا عقد الا وليها حلول. اكلمك افهمك عينيك ما ترمش، عملت لك فيها البدع يعني ما خلتش، وانت ولا انت هنا حتى ما هزتش فيك اي حاجة. بقى بالذمه ده معقول؟ ده انا لو بلاغي حجر. يا معقول يا معقول. انا خادم. مش انت برضو بشر ولا انت ايه يعني؟